السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد في قناة كروشيه تيوليب. النهاردة هنعمل مع بعض شنطة جميلة جدا جدا وسهلة وبسيطة من خيوط الرافية، وهي من الوحدات. شنطة ترندي وحلوة جدا جدا وشيك جدا. هتكون وحدات ومتشبكة بالشكل ده كده. يعني لو شفنا الوحدة هنا الغرزة فيها بالعرض، وبعدها بتكون بالطول، وبعدها بتكون بالعرض زي ما حضراتكم شايفين بالاختلاف ده كده. الغرزة جميلة جدا وسهلة وبسيطة، طبعا تصلح في خيوط كتير، لكن انا النهاردة هنفذها بخيوط الرافية، خيوط الرافية الصيني اللي هي الشلل. هستعمل معاها ابرة رقم 3.5. هنقول بسم الله ونبدأ مع بعض. في ملاحظة صغيرة لما نيجي نشتغل شغل الوحدة في الشنطة دي، ان لازم المسافة في الطول لازم تكون في العرض في الوحدة. يعني الوحدة لازم تكون طول وعرض قد بعض بالظبط، علشان لما نيجي نشبك ما يكونش فيه اي صعوبة. هبتدي اعمل 14 سلسلة. هكمل العدد 14 سلسلة. كملت العدد 14 سلسلة. هشتغل في الجزء الخلفي للسلاسل، بتمنى يكون واضح معايا. هسيب اول غرزة وادخل في الغرزة اللي بعدها، هعمل غرزة حشو، والسطر ده هيكون كله بغرز الحشو. هكمل شغلي بغرز الحشو على كل غرزة هتقابلني. بالشكل ده كده. هكمل ونرجع مع بعض. انا هنا كملت السطر كله بغرز الحشو. هعمل 2 غرزة ارتفاع، 2 سلسلة ارتفاع بالشكل ده، وبعدها بلف الشغل. وده خيط البداية، هجيبه بالشكل ده كده تحت الغرز. نخلي بالنا مع بعض علشان هنبتدي الغرزة بتاعتنا. باخد لفة على الإبرة وبدخل في أول غرزة حشو. هسحب الخيط وأخرج من الغرزة بالشكل ده كده من غير ما اخد أي لفات. هاخد لفة تانية على الإبرة وادخل في الغرزة اللي بعدها واسحب الخيط بالشكل ده كده. معانا كام حلقة على الإبرة؟ 2 4 5. معانا 5 حلقات على الإبرة. طبعا ده خيط البداية. بمجرد ما هثبته هقص الخيط وخلاص. دلوقتي هعمل ايه؟ لفة على الإبرة وهخرج من ال5 حلقات مرة واحدة بالشكل ده كده، وبعدين لفة على الإبرة. وفي المكان اللي انا دخلت فيه اخر مرة باخد لفة على الإبرة وبدخل في الغرزة دي كده وبسحب الخيط، برتفع بالخيط لفوق بالشكل ده، وبعدها لفة على الإبرة وبدخل في الغرزة اللي بعدها على طول. هعمل نفس الطريقة، هسحب الخيط بالشكل ده كده. معايا 5 حلقات على الإبرة، باخد لفة وبخرج من ال5 حلقات مرة واحدة بالشكل اللي احنا شايفينه ده. لفة على الإبرة وبدخل في الغرزة اللي انا اشتغلت فيها اهي، واضحة معايا جدا. الغرزة اللي انا اشتغلت فيها دي انا باخد لفة على الإبرة وبدخل فيها كده، بسحب الخيط بالشكل ده وبرتفع لفوق بالشكل ده كده، وبعدين باخد لفة على الإبرة وبدخل في الغرزة اللي بعدها على طول. اعمل نفس الطريقة، اسحب الخيط بالشكل ده كده. معايا 5 حلقات، باخد لفة وبخرج من ال5 حلقات. هي دي غرزتنا النهاردة، سهلة جدا جدا وبسيطة، وبصراحة بتكون سميكة في خيط الرافية فبتدي نتيجة حلوة جدا جدا، والشنطة ما بتكونش طرية. لفة على الإبرة وبدخل
في الغرزة اللي انا دخلت فيها، اخر غرزة انا اشتغلت فيها بدخل فيها كده واسحب الخيط بالشكل ده، برتفع بيه لفوق، وبعدين لفة على الابرة وبدخل في الغرزة اللي بعدها، وبعدها بسحب الخيط بالشكل ده، وبنفس الطريقة برتفع بالخيط لفوق بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين مع بعض. معايا 5 حلقات لفة وبخرج من ال5 حلقات. هي دي غرزتنا النهاردة. بنفس الطريقة انا هكمل لحد اخر السطر ونرجع مع بعض نشوف هنكمل ازاي. انا هنا وصلت لنهاية السطر، هاخد لفة على الابرة وادخل في اخر غرزة انا اشتغلت فيها، وبعدين اسحب الخيط وارتفع لفوق بالشكل ده، ولفة على الابرة وادخل في اخر غرزة واسحب الخيط وارتفع بالشكل ده. معايا 5 حلقات على الابرة، لفة على الابرة واخرج من ال5 حلقات. اللي هعمله دلوقتي ايه، انا كده انهيت السطر. اخر حاجة في السطر ان شاء الله هاخد لفة على الابرة وادخل في اخر غرزة كده، اسحب الخيط واعمل عمود بلفة، وبكده انا انهيت السطر بعمود بلفة زي ما بدأت بعمود بلفة، لان الاتنين الارتفاع دول انا بعتبرهم عمود بلفة. هعمل ايه، هلف الشغل بالشكل ده، وده شكل غرزتنا النهاردة. هرتفع بالخيط حبة صغيرة كده وادخل في اول غرزة اعمل غرزة حشو. السطر كله ده هعمله غرز حشو. يبقى انا اول سطر عملت غرزة حشو، تاني سطر عملته الغرزة بتاعتنا اللي احنا شرحناها دلوقتي، وبعدين السطر اللي بعده بيكون غرز حشو. يعني انا بشتغل سطر الغرزة وسطر غرز حشو. هنهي السطر بغرز الحشو ونرجع نشوف مع بعض سطرنا اللي بعده هيكون ازاي، وهو تكرار للسطر الاول مفيهوش اي اختلاف خالص، لكن انا هعمل معاكم جزء بسيط. هخلص غرز الحشو ونرجع مع بعض. انا هنا انهيت السطر بغرز الحشو، هرتفع 2 سلسلة، بلف الشغل، لفة على الابرة، وهدخل في اول غرزة حشو، هسحب الخيط وارتفع بالشكل ده واعمل غرزتنا، وبعدها السلسلة اللي بعدها على طول بدخل بالابرة واسحب الخيط. معايا 5 حلقات على الابرة، لفة على الابرة وبطلع من كل الحلقات، لفة على الابرة وبدخل في اخر سلسلة انا عملت الشغل بيها، وبسحب الخيط بالشكل ده، وبعدين لفة على الابرة وبدخل في اللي بعدها على طول، الغرزة اللي بعدها على طول، واسحب الخيط. معايا 5 حلقات، هطلع من كل الحلقات، لفة على الابرة واكرر نفس الطريقة بالشكل ده. الغرزة سهلة وبسيطة جدا. هكمل شغلي بالطريقة دي لحد نهاية السطر، وباجي في نهاية السطر بعمل في اخر غرزة عمود بلفة، وبعدها من غير اي ارتفاع بعمل السطر اللي بعده غرز حشو، وبكرر السطرين لحد ما بوصل ل4 وحدات من الغرز. السطر ده هيكون الغرزة وبعدها حشو وبعدها الغرزة وبعدها حشو، وبكررهم مرتين كمان لحد ما اعمل 4 اجزاء من الغرزة. وهوريكم شكل الوحدة دلوقتي. ده شكل الوحدة معايا، سهلة وبسيطة جدا. زي ما قلت لحضراتكم بدأت بغرز الحشو وكمان انهيت الوحدة بغرز الحشو، علشان انا محتاجة يكون السطر ده بغرز الحشو والسطر ده بغرز الحشو علشان تشبيك الوحدات. وطبعا زي ما قلت لحضراتكم لو انا عايزة اكبر الوحدة دي عن كده
طيب انا هنا بدأت ب14 غرزة، وطبعا غرزة ارتفاع، يعني هنا 13 غرزة حشو. لو عدينا هنا غرز الارتفاع هنلاقيها 13 غرزة. يعني هنا غرزة حشو ادي 1، وهنا 2 غرزة ارتفاع، وهنا غرزة، وهنا 2 غرزة الارتفاع. لو جمعنا الغرز بالشكل اللي انا قلت لحضراتكم عليه هيطلع معانا 13 غرزة، يعني الطول زي العرض بالظبط زي ما شرحت لحضراتكم. طب انا عايزه اكبر المربع عن كده، اعمل ايه؟ بدل ما هشتغل في البدايه 14 غرزه، مثلا هشتغل 16 غرزه، وكمان هعمل 17 غرزه بالظبط علشان غرزه الارتفاع، وهتكون 16 غرزه حشو. ولما ارتفع بالاسطر طبعا هيزيد معانا الارتفاع علشان يكون العرض قد الطول بالظبط. وطبعا بدل ما يبقى معانا 4 وحدات للغرزة بالشكل ده هيكون معانا 5 وحدات، وبكده الوحدة هتكون كبرت معانا لو احنا عايزين ننفذ بيها شنطة كبيرة. شرحت لكم فكرة الوحدة. هشرح معاكم ازاي هنشبك الوحدات وكم عدد الوحدات، وهعمل الجناب والقاعدة ازاي بالوحدات برضو، والوش الامامي للشنطه والوش الخلفي للشنطه طبعا بيكونوا زي بعض مفيهمش اي اختلاف، لكن هنشرح مع بعض طريقه التشبيك بالظبط. تابعوا معايا. بتمنى يكون الجزء ده واضح معايا. طيب انا هشتغل ازاي؟ انا هنا كان اخر جزء في الشغل معايا غرزه حشو. انا في الوحده التانية دي اللي انا هشبكها دلوقتي عايزه اشبك غرز الحشو دي في الجنب هنا. هعمل ايه؟ هاجي اظبط الغرز على بعضها بالشكل ده كده، وزي ما قلت لحضراتكم انا عندي هنا الطول زي العرض فمفيش اي مشكله معايا في التشبيك. تمام. بكل بساطه هرتفع سلسله هنا، ودي بتكون مسافه بس علشان الوحدات ما تكونش مشدوده معايا. طيب هدخل في غرزة الحشو دي بالشكل ده كده، ومن الخلف بدخل في غرزة الحشو اللي في اول الوحدة من فوق بالشكل ده علشان ابتدي اشبك بالشكل ده كده. وبعد ما دخلت بسحب الخيط من الخلف. بتمنى يكون واضح. طريقة سهلة جدا جدا. بعد ما بطلع من الغرزة بعمل منزلقة بالشكل ده كده. انا شبكت غرزة الحشو دي في غرزة الحشو اللي من الخلف الخاصة بالوحدة التانية. واضحة معايا اهي. هعمل الغرزة اللي بعدها. طبعا هنا جينا للارتفاع الخاص بالغرزة اللي هو السلسلتين اللي في الجنب. هنا هنعمل الغرزتين الحشو الجايين دول في الغرزة من الجنب. بدخل في السلسلة كده، وبعدين باجي من الخلف بدخل في الجزء ده كده واسحب الخيط من الخلف كده بالشكل ده، وبعدين هطلع بمنزلقة من السلسلة اللي على الإبرة. برتفع حبة صغيرة كده بالخيط علشان ما تكونش مشدودة معايا، وبدخل في الغرزة، وبعدين في نفس المكان من الخلف اسحب الخيط واعمل منزلقة. واحاول بقدر الامكان اريح غرز المنزلقة دي علشان ما تكونش مشدودة معايا. طيب انا هنا وصلت لغرزة الحشو اهي. هعمل ايه؟ بدخل في الغرزة دي كده وبشبك في المكان الخاص بغرزة الحشو، واحاول اخد خيوط البداية معايا ورا الشغل كده علشان ما نضفش خيوط كتير. بس عموما هو خيوط الرافية سهل جدا في تنظيفها ومش مجهدة ولا حاجة. جينا للغرزة
هنشبكها بغرزتين. لو مشينا بنفس الطريقة دي هنشبك الوحدة بكل بساطة وسهولة وتطلع مظبوطة معانا بالظبط، علشان نوصل في اخر الوحدة اننا نشبك غرزة الحشو هنا بغرزة الحشو هنا. بتمنى تكون واضحة معايا. طيب انا شبكت غرزة الحشو، جينا للارتفاع، بدخل هنا كده واعمل منزلقة، والغرزة اللي بعدها في نفس المكان الخاص بالارتفاع الغرزة اللي هو كان السلسلتين، تمام، بعمل غرزة منزلقة. وصلنا لغرزة الحشو اللي هي هنا في الجزء ده، بدخل في الغرزة كده وباجي عند غرزة الحشو اهي مظبوطة معايا جدا، اسحب الغرزة واعمل منزلقة بالشكل ده. هكمل شغلي بنفس الطريقة، وهنيجي في النهاية هنلاقي ان التشبيك معايا متناسق جدا وما فيهوش اي غلط، وبينتهي ان احنا بنشبك غرز الحشو اللي هنا الاخيرة بغرزة الحشو اللي في الوحدة اللي الخلفية اللي انا بشبك فيها. طيب ده الجزء الخاص بالجزء الامامي للشنطة. يعني انا هنا لو بدأت اشبك لازم يكون الشغل هنا عكس هنا، يعني ما ينفعش اني انا اشبك هنا بالعرض وهنا بالعرض، لا ما ينفعش. لازم يكون القطعة هنا لو بالعرض تبقى هنا بالطول، لو هنا بالطول تبقى هنا بالعرض. لازم ننسق الوحدات واحنا بنشبك، علشان بعد ما نخلص نشبك 3 بالشكل ده كده بنفس طريقة التشبيك وبنفس ترتيب الوحدات، بنعمل عكسهم في ال3 وحدات اللي بعدهم. هخلص تشبيك ال3 وحدات ونرجع نشوف شكلهم مع بعض. بعد ما شبكت جزء من الشغل، طبعا لما بشبك ال3 وحدات بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، بجيب معايا 3 وحدات تانيين وبشوف ترتيبهم ازاي. يعني هنا زي ما قلت لحضراتكم لو هنا بالطول يبقى هنا بالعرض الغرزة، لو هنا بالعرض يبقى هنا بالطول، وبننسق تشبيك الوحدات بنفس الطريقة. كل اللي هعمله دلوقتي انا رتبت الوحدة اهي، وبروح مشبكة غرز الحشو اللي هنا في الجزء ده كده بنفس الطريقة. طيب انا عايزة اشبك هنا الغرز، اعمل ايه؟ بعمل عقدة على الابرة بالشكل ده، وبعدين بدخل في الجزء ده الخاص بأول غرزة حشو، وبعدين بدخل في أول غرزة حشو في الوحدة الخلفية اللي أنا بشبك فيها، ومن الخلف ببتدي أسحب الخيط بالشكل ده كده، ومعايا على الإبرة الغرزة بعمل منزلقة. طبعا كل الخيوط دي أنا بعمل لها تنظيف في النهاية، وعلشان ما اطولش عليكم وقت الفيديو انا بحاول اقلل الشرح علشان ما اطولش عليكم الوقت. طبعا زي ما قلت لحضراتكم الارتفاع ده انا مقربه الكاميرا علشان الشرح يكون واضح. الارتفاع الخاص بالغرزه بنشبك فيه 2 غرزه حشو من الجنب زي ما وريت لحضراتكم بالظبط. هنشوف مع بعض الوحدات بعد ما اتشبكت. الوحدات بتكون بالشكل ده كده بالظبط، وطبعا ده الوش الامامي زي الوش الخلفي مفيهوش اي اختلاف. بشبك ال3 وحدات بالترتيب، وبعدين بشبك ال3 اجزاء التانيين وبعملهم زي ما قلت لحضراتكم بنفس الطريقة، وبعدين بشبك هنا مرة واحدة الجزء ده، وطبعا هشرحه لحضراتكم هوريكم انا بعمل ايه.
ولو ان الموضوع سهل وبسيط بنفس طريقة التشبيك انا بشتغل هنا. طبعا بيجي الجزء ده بيختلف لان ممكن نلاقي غرزة الحشو من الخلف مش من الامام، فبنظبط الوحدة بتاعتنا وبنعمل تشبيكنا عادي جدا زي ما قلت لحضراتكم. هوصل للجزء ده علشان اشبك الثلاث وحدات اللي فوق بالثلاث وحدات اللي تحت ونرجع مع بعض. انا هنا بعد ما شبكت الوحدات بالشكل ده كده برتب وحداتي ازاي. هنشوف ترتيب الوحدات مع بعض. ما علينا خالص من وش الشنطة ظهرها، لا احنا دلوقتي هنتكلم عن القاعدة. طبعا القاعدة فيها في الاساس لما هنا هيكون 3 وحدات يبقى بالفعل الوحدات هنا هتكون برضو 3. طيب انا عايزة اخلي وحدتين بس في الجنب. عملت هنا وحدتين في الجنب اهو ووحدتين في الجنب التاني اهو. طيب لو حطينا الشغل كله رصينا الوحدات كلها جنب بعض هنلاقيها كلها بالترتيب مترتبة زي ما قلت لحضراتكم. انا لما باجي اشبك مش بشبك الوحدات وخلاص، لا بشبك الوحدات على عدلة الغرزة والفكرة اللي فيها الوحدات. زي ما قلت لحضراتكم هنا بالعرض يبقى هنا بالطول، هنا بالعرض يبقى هنا بالطول والعكس. طيب لو جبنا الثلاث وحدات المتشبكين دول وحطيناهم هنا بالظبط على ترتيب الوحدات هنبص نلاقي زي ما قلنا مع بعض هنا ترتيب الغرزة بالطول وهنا بالعرض، هنا بالعرض وهنا بالطول. اظن يكون الفكرة وصلت لحضراتكم. كل اللي هعمله دلوقتي انا هنا هشبك الثلاث اجزاء دول والثلاث وحدات دول ببعض، وما ينفعش ان انا ابدل كده، لا انا هخليها بالترتيب ده علشان ده الترتيب الصحيح للوحدات. ولما اجي اركب الشنطة كلها في قلب بعضها هتكون مظبوطة معايا. طيب هنا معانا غرز الحشو اهي واضحة قدامنا. غرز الحشو دي هتكون بالامام كده وهشبك بنفس طريقة التشبيك لحد ما اجي عند الجزء ده باخد اخر غرزة هنا عادي جدا. طبعا هنا الوحدة اللي بعدها غرز الحشو جاية في الخلف اللي هي الوحدة الخلفية في التشبيك. بمنتهى البساطة بطلع غرز الحشو للأمام وبشبك الجزء ده وهكذا في الوحدة الثالثة علشان في النهاية يكون شكلها بالظبط في الجزء ده زي ده كده بالظبط. وطبعا ده الوش الأمامي للشنطة. الوش الخلفي هيكون هو نفس الترتيب. وطبعا زي ما شرحت لحضراتكم ترتيب الوحدات هنا بنراعي ترتيب الوحدات يكون متناسق. طبعا مش هي دي الوحدة الصحيحة اهي، دي الوحدة الصحيحة ودي الوحدة اللي بتكون من فوق زي ما شرحت لحضراتكم بالظبط. ده كده شكل الشنطة. طبعا دي هتكون القاعدة اهي نفس الطريقة عاملاها وحدات. هشبك الجزء ده كده وبعدين الجزء ده هشبكه كده في الشنطة وبعدين الجناب هتتشبك بنفس طريقة التشبيك، مفيش اي حاجة في التشبيك. وطبعا باجي هنا اشبك الجزء الخلفي للشنطة. شايفين كل ترتيب الوحدات مترتبة، ولما انا حطيت الوحدات جنب بعضها كلها مظبوطة. هنا بالطول، هنا بالعرض، هنا بالعرض، هنا بالطول. الجزء ده مظبوط زي الجزء ده. وطبعا الوحدتين اللي في الجنب هيكونوا مظبوطين علشان كل الاساس هنا معمول مظبوط، يبقى اللي في الجناب هيكون معانا مظبوط. بمنتهى البساطة زي ما وريت لحضراتكم طريقة التشبيك هنشبك كل الوحدات بنفس الترتيب اللي انا عاملاه ده بالظبط. ده الوش الخلفي للشنطة اهو، وده القاعدة بالجناب هشبكها بنفس الطريقة. بشبك الجزء ده في الثلاث وحدات دول
والجزء الامامي في الثلاث وحدات برضو دول اهم. وبعدين الوحدتين اللي في الخلف هيتشبكوا هنا وهنا بنفس الطريقة ومن غير اي تعقيد علشان ما اطولش عليكم وقت الفيديو. بعد ما بخلص ترتيب الوحدات والتشبيك هوريكم النتيجة بنفس طريقة التشبيك وترتيب الوحدات اللي قلت لحضراتكم عليها. دلوقتي انا شبكت الشنطة كلها زي ما حضراتكم شايفين شكلها، الوحدتين اللي في الجنب والثلاث وحدات في القاعدة والجنب التاني، وده الامام وده الخلف. بمنتهى البساطة انا هنا كان اخر جزء شبكته كان في الخلف بالشكل ده كده. هجيب الابرة وهعمل غرز حشو على كل الوحدات بالشكل ده كده ان شاء الله. اخر حاجة هنا ده كان المكان التشبيك اللي انا شبكت فيه. هرتفع سلسلة، وطبعا هنا ارتفاع العمود بلفة هعمل 2 غرزة حشو. الغرزة الاولى دي الغرزة التانية. هنا مكان غرزة الحشو هعمل غرزة حشو واحدة، وبعدين ارتفاع الغرزة مكان الاتنين سلسلة ارتفاع هعمل 2 غرزة حشو. همشي بنفس الطريقة على طول السطر لحد ما اوصل لأول غرزة حشو انا عملتها، وهنرجع نشوف مع بعض الخطوة اللي بعد كده. وصلت لنهاية السطر اخر غرزة حشو. هنا وصلت لغرزة الارتفاع، بدخل كده اعمل منزلقة، لكن وانا بعمل المنزلقة هبدل اللون. انا محتاجة اعمل اخر سطر في غرزة الحشو باللون البني بالشكل ده كده. جهزت اللون وانا بعمل المنزلقة هسحب اللون الجديد بالشكل ده كده. هسحب اللون الجديد بالشكل ده كده، وهظبط الخيط كويس جدا، خيط البداية وخيط النهاية. هشد الخيط كويس قوي. طبعا وانا بشتغل كانت فيه خيوط كتيرة جدا الخاصة بالتنظيف. لما كنت بشبك الوحدات كلها اخدتها تحت غرزة الحشو اللي انا اخدتها على الاطراف بالشكل ده. الشنطة ما فيهاش اي خيوط لاني منضفة الخيوط اول باول. هعمل اول غرزة حشو في السطر وانا واخدة فتلة البداية والنهاية تحت الشغل بالشكل ده كده. بتمنى تكون واضحة معايا اهي، لكن طبعا في البداية هعمل سلسلة ارتفاع واحدة بس، واكد على الخيوط كويس جدا واخدهم معايا كده، وادخل تحت اول غرزة حشو وهعمل اول غرزة حشو في السطر الاخير. طبعا بمنتهى البساطة السطر ده كله عبارة عن غرز حشو على غرز الحشو السابقة، ما فيهوش اي صعوبة. نظبط خيوطنا والغرز بتاعتنا طول ما احنا شغالين
هنعمل فوق كل غرزة تقابلني غرزة حشو. طبعا السطر السابق زي ما قلنا مع بعض ان هو غرز حشو. هعمل زي ما قلت لحضراتكم فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو. هكمل السطر ونرجع مع بعض نشوف اخر جزء في الشنطة. انا وصلت هنا لنهاية السطر، اخر حاجة اشتغلتها غرزة حشو. هدخل في اول غرزة حشو بالشكل ده كده واعمل منزلقة. بعد المنزلقة هرتفع سلسلة بالشكل ده. انا هعمل غرزة الحشو بالمقلوب على الحواف الخاصة بالشنطة بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين. كل اللي هعمله دلوقتي ارتفعت سلسلة، هسيب اول غرزة معايا في السطر، بتمنى تكون واضحة. هسيب اول غرزة معايا في السطر وادخل في اللي بعدها على طول واسحب الخيط. معايا حلقتين على الابرة، اخد لفة على الابرة واطلع من الحلقتين دول، وبعدين بسيب غرزة وادخل في اللي بعدها كده، اسحب الخيط بالشكل ده كده وارتفع بيه حبة صغيرة، لفة على الابرة واطلع من الحلقتين واريح ايدي جدا وانا بعمل غرزة الحشو بالمقلوب علشان ما تشدش الجزء ده معايا. هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها بالشكل ده واسحب الخيط وارتفع جزء صغير، لفة على الابرة واطلع من الحلقتين، وهكذا لحد ما اوصل لنهاية السطر. وطبعا هيكون انا عملت الاجزاء دي كلها لحد ما اوصل هنا، وبنقفل الجزء ده عادي جدا. بندخل في اول غرزة حشو بالمقلوب انا عملتها وبعمل منزلقة وبداري الخيوط بتاعتي، وبكده انا اكون انهيت شغل الشنطة كله. هنرجع مع بعض اقول لكم على طريقة الحزام بسرعة وبعدين هوريكم الشكل النهائي. ودي كانت شنطتنا النهاردة بعد ما خلصت كل الخطوات. طبعا خلصت غرزة الحشو بالمقلوب زي ما قلت لحضراتكم، وكانت شكلها بالشكل ده كده، بتمنى تكون واضحة. طبعا اليد انا ما عملتهاش بالكروشيه خالص، انا جمعت مجموعة من الخيوط بمقاس 2 متر وربع. كل ضفيرة فيها 8 خيط رافية من اللون البني، وده عن طريق اني انا عملت فتلة كبيرة بمقاس 2 متر وربع، وبعدين قسمتها بالنص وجبت حلقة سهلة الفتح بالشكل ده، وجمعت الخيوط على 3 مراحل علشان ابدأ بعمل الضفيرة بطريقة سهلة وبسيطة. طبعا انا حابة هركب ليها سوستة وبطانة، وده كان شكلها النهائي في الشغل. بتمنى شرح النهاردة يكون عجبكم، وبتمنى الشنطة تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.